السلام عليكم. في هذا الاكزرسيس هذا اللي درنا حتى هو وكانوا فيه شويه ديال البروبليم سورتو في لا تخوازيام كيسيون لا ديرنيير كيسيون. هنا ما غاديش عاوتاني نفوت طاليس. عندي اشنو هما لي دوني اللي عطاني؟ قالوا لي اي ام باراليل بي سي وقالوا لي اي ام باراليل ا سي دي و اي ام باراليل ا بي سي. اذا هادو هما لي دوني اللي كاينين عندي ودي لي فالور اللي عطاوني. دونك اي ام باراليل ا بي سي وعندي اي ام باراليل ا سي دي. وقالوا لينا عطاونا ا سي شحال كتساوي ا اي شحال كتساوي ا دي شحال كتساوي. اذا ا سي ايكال 4 ا دي ايكال 4 ا اي ايكال 6 باردون ا سي ايكال 8. هادشي اللي كاين. لا كيسيون الاولى سي دو كالكولي ا ام. فين كاينه ا ام غناخد عاوتاني هاد لو تريونغل هذا، ناخد غير هاد النص. انا غنرسمو لكم عاوتاني باش يبان لكم انا مزيان. كناخد هذا ونحطوها هكا باش تبان ليا تعريف ا اي سي دي ام. دونك اشنو غادي نديرو؟ اون ا M appartient à la droite AD, I appartient à la droite AC, et IM parallèle à CD, et d'après le théorème de Thalès, AM sur AD est égal à I, mais que tu vois là, c'est est égal à MI sur DC ولا سي ديرها بحال بحال لا ديستونس مشيتي بحال الا جيتي. كنرجع AM. دونك AM هي علاش كنقلبو AD فيها 4 AI فيها 6 AC فيها 8. كنحبس حيت انا غير جوج الا كان عندي ثلاثه العدد معلومه كافيين. دونك اشنو غادي ندير؟ الوغ AM 8 AM est égal à 6 fois 4 هي 24. دونك AM est égal, donc كندير AM est égal à 24 sur 8 est égal à 3. حيت 24 قسمناها على 8 كتعطينا 3. دونك AM égal à 3. مزيان غنمشي نكتبها مع هاد ولات مع لي دوني حيت لقيتها AM باش نخدم بها من بعد ايكال 3. نحيد دابا هادشي وغنرجع عاوتاني لا دوزيام كيسيون. لا دوزيام كيسيون شنو قالوا ليا؟ قال لي كومباري AM sur AD AM sur AD et AM sur AB. غنمشي نحسب كل وحده فيهم باش ندير لا كومباريزون نقارنهم. نحسب AM فيها 3 AD فيها 4 AN ما كايناش عندنا AN. اذا فين غنلقاو هاد AN؟ ما كايناش. كنحبس. اذا شفتوني قلت حبس هذاك الشيء باخد خدام. اذا ما غاديش ندير لي فالور حيت ان ما يمكنش ليا نجبدها. اذا شنو غادي ندير؟ بحال داك ليكزارسيس اللي قبل. دابا في هاد لو تريونغل هذا غناخد غير هاد لو تريونغل اللي دوزنا دابا. شنو عندنا؟ عندنا AM sur AD est égal à AI sur AC. هادي d'après la question 1. هادي دابا لا ريلاسيون الاولى. اي غنمشي دابا ناخد هاد لو تريونغل ABC اي هنا ان قالوا لي بلي اي ان باراليل ا بي سي. دونك نطبق طاليس هنايا اي دون ولا اي ان appartient à AB II appartient à AC INI parallèle à
ABC. D'après le théorème de Thalès, on a AI sur AC, AI sur AC est égal à AN sur AB. هذه la deuxième relation. اشنو بغيت نجبد اصلا؟ هذه على هذه كتساوي هذه على هذه وهذه على هذه كتساوي على هذه، دونك هذه مع هذه متساويين. اذا هذا الشيء اللي كنت كنقلب عليه، حيت لي فالور جربت ما غتعطينيش. دونك d'après 1 et 2 d'après 1 et 2, on déduit que اشنو هنا AM على AD كتساوي AI على AC، و AI على AC هي هذه كتساوي AN على AB. هذه كتساوي هذه وهذه كتساوي هذه، دونك هذه وهذه غيكونوا متساويين. هنا لقيت AM sur AD égale à AN sur AB. غنمشي لا كيسيون بي، قال لي on déduire que MN على الضغط هذه est parallèle à BD. Pardon BD. باش يكونوا هاد لي دو دغوات باراليل قال لك on déduire. السؤال اللي قبل هذاك السؤال اصلا ندير كومباري غير كيوجدوا لنا هذا كيعاونونا باش نجاوبوا على هذا باش يكونوا هادو باراليل. باش تبان لكم عاوتاني غنقطع هاد لو تريونغل A B D هو اللي غنقطع، وغنحط هنايا ان و ام. ما بقيتش خديت داكشي لا. باش يكون هادو باراليل خاص تكون ا ان سور ا بي ايكال ا ام سور ا دي، وهذا الشيء راه كاين لقيناه. اذا اون ا باش تشوفوا لي ريبونس كيفاش كيكونوا سامبل ا ام سور ا دي ايكال ا ان سور ا بي، وحيت لي بوين غاليين يعني ا ام دي ا ام بي كوم لي بوين A, M, D et les points A, N, B sont alignés dans le même ordre et d'après la réciproque de Thalès, alors quoi? Alors Mn est parallèle à BD. إذا في هاد لي 4 فيديو اللي درت على لي زيكزارسيس ما كنفوتش لو تيوريم ديريكت إلا بغيت نحسب شي لونغور، وإلا بغيت ندير الباراليليزم ما كنفوتش لا réciproque du Thalès. La question c'est calculer Mn, sachant que BD égale à 6, يعني عطاونا BD غنزيدو هنايا BD égale à 6، غنمشيو نحسبو Mn بلو تيوريم دو Thalès، يعني غنديرو AN sur AB égale à AM sur AD égale à Mn sur BD، حيت دابا لقينا التوازي، لقينا البيرمي باش غادي نخدمو في Thalès. إذا بلا ما نعاود هاد لا كيسيون هادي اللي كيهمني أنا هو ديك لا ديغنييغ كيسيون، لا تخوازيام كيسيون. قال لك on suppose que donc لقينا la troisième question on suppose que AB، يعني ملي كيقولنا on suppose يعني نفترض، هما قالوا لنا بلي AB est parallèle à CD. AB إذا دابا غنمشي عاوتاني A B باراليل. شوفوا شنو غادي ندير، غنقطع لا فيغور، غنقطع A B باراليل à C D، وغنخلي هادو هكا وهادو هكا. قال لنا A B باراليل à C D au le point d'intersection de AC et BD. إذا AC و BD كيتلاقاو في O. هنا قطعت عاوتاني باش نطبق Thalès. دابا كتبان Thalès ولا ما كتبانش لا ريسيبروك. قال لك مونطري كو او ا فوا سي دي، شوف كيفاش كتخلع لا كيسيون او ا فوا سي دي
est égal à AC fois AB. كاين اللي كيشوف هادشي كيحبس كيقول لك انا هادشي ما عندي ما ندير به، هادشي كاع ما قريتو، انا ما غاديش كاع نشوف هنايا واش عندي هادي. قالوا لي AB باغاليل à CD، غنكتب لي كونديسيون ديال تاليس. O appartient à la droite AC et O appartient à la droite BD et AB parallèle à CD d'après le théorème de Thalès. شنو غادي يكون عندنا؟ AB pardon غنبدا بOA باش ما نتلفهمش. Donc O هو le point d'intersection OA sur OC à même droite، هادو كيكونوا في la même droite، est égal à OB sur OD est égal à AB sur DC est égal à AB sur DC. أنا دابا حطيت طاليس، نرجع دابا لا كيسيون. عندي AB ها هي، OC ها هي، OA ها هي، DC. دونك يكون غلطت في شي حاجة. OA OC لا هي هاديك، CD ها هي، DC راه هي CD. إذا شوفوا كيفاش غادي نكمل لا كيسيون. دونك مبقيتش محتاج هادشي كامل. دابا غندير هادي بحال إلا مكايناش، ناخد انا غير هاد الجوج اللي فيهم هادي. دونك OA sur OC est égal à AB sur DC. Alors le produit en croix نضرب هذا في هذا كيساوي هذا في هذا. Alors OA fois DC est égal à AB fois OC. هاهي OA fois DC et CD est égal à OC fois AB. هادشي طالبين لينا. إذا غتخلي هاد النقطة ما تجيبهاش وأنت عارف الجواب، ولكن مخلوع. أنت مخلوع حيت بان لك هادشي ماشي هو هذاك. كنبقى نحط على داكشي اللي عندي عاد في البغوية، وهادشي راه في البغوية كنديرو حتى كتبان ليا الطريق، عاد كنمشي لدوبل في وكنكتب لا ريبونس. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو فيديو آخر إن شاء الله.